السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. النهاردة معانا جهاز A12 عليه رمز، هنفرمته عشان نحذف الرمز. جهاز زي ما انتوا شايفين عليه رمز. هاجي اقفل الجهاز كده زي ما انتوا شايفين، الجهاز مش هيقفل معايا. طيب اعمل ايه؟ هتحط ايدك على زر خفض الصوت وزرار الباور مع بعض زي ما انتوا شايفين كده اهو، زر خفض الصوت وزر الباور مع بعض لمدة مثلا 30 ثانية. اول ما الجهاز احس ان هو هيقفل هروح رافع ايدي على زرار رفع الصوت والباور برضو مع بعض. الجهاز ما قفلش لسه، هعيد العملية تاني اهي. هرفع ايدي على زرار رفع الصوت لسه برضو اهو تاني. انا دايس على زر خفض الصوت والباور مع بعض. اول ما الجهاز يقفل هرفع ايدي على زر رفع الصوت زي كده والباور مع بعض. لغاية لما يخش معايا وضع الريكفري. طبعا هو كده مش هيخش، العملية ممكن ما تجيش معانا من اول مرة. هسيب ايدي خالص واخلي الجهاز يفتح، وبعد كده هعيد نفس العملية تاني، لان العملية دي ممكن ما تجيش معايا من اول مرة. طبعا دي حماية من الشركة لأجهزتها، مش حاجة وحشة يعني. اهو هعيد نفس العملية تاني، الجهاز عليه رمز اهو. هدوس على زرار خفض الصوت ورفع والباور مع بعض، خفض الصوت والباور مع بعض لمدة 30 ثانية. أول ما الجهاز يقفل كده، أول ما أحس إن الجهاز قفل كده، الجهاز قفل، هحط إيدي على رفع الصوت أهو والباور مع بعض كده. هو دخل معايا وضع الريكفري، ده بيتسمى وضع الريكفري اللي أنا بعمل منه إيه؟ ضبط مصنع. طبعا أول حاجة هنعملها هنحذف ملفات الكاش أهي. طبعا أنا هتعامل بزر رفع الصوت وخفض الصوت والباور. هنزل لتحت خفض الصوت اهو وهدوس يس كده. دي ملفات الكاش، ودي ملفات مهمة مش باينة على الجهاز وبتبقى واخدة مساحة ومخفية. طيب أنا لسه ما فرمتش الجهاز لغاية دلوقتي، أنا مسحت ملفات الكاش بس. هاجي على ويب داتا فيكتوري ريست اهي زي ما انتوا شايفين. تمام، أنا بتحرك أهو بزر رفع الصوت وخفض الصوت. هنزل تحت على ويب داتا فيكتوري ريست وهدوس يس بالباور اهوت. إعادة الضبط الإعدادات الأصلية. هنزل تحت أهو بزر خفض الصوت، هدوس بالباور. مجرد ما دوست كده خلاص الجهاز بيبتدي يفرمت نفسه ويهيئ نفسه من أول وجديد. كده أنا عملت له فورمات أهو أهو، فورمات كاش ويب داتا. خلاص كده. طيب هعمل إيه عشان الجهاز يفتح؟ هدوس ريبوت سيستم ناو أهو. استنى بقى لغاية لما الجهاز يفتح معايا من أول وجديد. كده احنا عملنا له زي ضبط مصنع او فورمات للجهاز، وده ما بيتحسبش سوفت وير. يعني الحاجات دي مش سوفت وير. في ناس كتيرة بتفتكرها ده انا كده بعمل سوفت وير للموبايل، لا. السوفت وير ده عامل زي نسخة الويندوز، بينزل له ملفات عند فن الصيانة او مبرمج السوفت وير، بينزل له ملفات يعني من اول وجديد. ده كده بيتسمى سوفت وير. انما ده بيتسمى ضبط مصنع فورمات، مش اكتر من كده. بحيث ان انا بمسح الرمز لو الجهاز ما فيهوش حاجه، الجهاز عندي اتملى على الاخر، بمسح كل الملفات اللي عليه. الجهاز بيطول شويه، محدش يقلق، بياخد وقت.
كده الجهاز اهو بيبتدي يفتح معانا. ابتدي اختار اللغة، كل واحد يختار اللغة بتاعت بلده اللي هو عايزها. ماشي، انا اختار اللغة العربية. بدوس على الموافقة على كل الحاجات ديت اهو. التالي طبعا اي حاجة بتجيني بعد كده تخاطي عادي خالص، عدم النسخ. تالي مزيد، قبول، تخاطي، تخاطي على اي. طبعا الجهاز بياخد وقت في فتحه لان ده 128 جيجا فبياخد وقت. بيهيئ الملفات كلها من اول وجديد. اعذروني ان انا بصور بالليل، المحل مفتوح طبعا غصب عني. تخاطي، تخاطي على اي حال. هي اي حاجه بتجيلك بعد كده تخاطي تخاطي، ما فيش حاجه يعني تتعمل خلاص. هي اهم حاجه اللي هي ان انت تخش على وضع الريكفري. بسم الله الرحمن الرحيم. ادي الجهاز اشتغل اهوت. طبعا الرمز اتمسح زي ما انتم شايفين اهو. خش على الجهاز شوف نوعه اهو. الجهاز 12 زي ما انتم شايفين كده. تمام. معلومات البرنامج انترنت 11. ويا ريت تدعموني بالاشتراك في القناة وما تبخلوش عليا بالاشتراك في القناة. ولو في اي حاجة يا ريت تكتبوا لي في التعليقات وتعملوا اللايك وتفعلوا زر الجرس عشان يوصل لكم كل جديد.